بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. نكمل اليوم بإذن الله ما بدأناه سابقا. فقد تعرفنا في الفيديو السابق على دائرة خط الاستواء السماوي أو Celestial Equator. سنتعرف اليوم بإذن الله على الهورايزن سيستم ونأخذ نبذة مبدئية عنه. نحن نعلم في النظام السابق أن الأساس يكون محور دوران الأرض، وعليه فنعين الأقطاب السماوية. أما في هذا النظام فيكون الأساس لمكان الراصد على سطح الكرة الأرضية. فلو افترضنا أن الراصد يقع في هذه النقطة من سطح الكرة الأرضية، فإن أعلى نقطة فوقه تسمى بنقطة السمت، وأقل نقطة تحته أو في أسفله تسمى بنقطة النظير Zenith Point and Nadir Point. والدائرة العظمى التي تكون عمودية على المحور الذي يمر بنقطتي السمت والنظير تسمى بدائرة الأفق. ودائرة الأفق تقسم الكرة السماوية إلى جزء مرئي وجزء غير مرئي. فإذا كنت في هذه النقطة من سطح الكرة الأرضية، فإن هذا الجزء بأكمله يكون بالنسبة إليك مرئيا، وهذا الجزء من المستحيل أن تراه فيسمى غير مرئي. نلاحظ هنا أن الأساس موقع الراصد، وأعلى نقطة فوقه تسمى بنقطة السمت، وأقل نقطة تحته تسمى بنقطة النظير، في حين أن هذا هو الأفق الحقيقي الذي يراه على سطح الكرة الأرضية، وهذا هو الأسترونوميكال هورايزن أو الأفق السماوي أو الأفق الفلكي. ولإكمال النظام لا بد لنا من إكمال خطوط الطول ودوائر العرض لإيجاد الإحداثيات بشكل دقيق. وأنا تعمدت أن آتي بنفس الصورة السابقة لتوضيح الصورة ولتقريب الصورة بشكل أفضل. ولو افترضنا أن الراصد في هذه النقطة، نفترض أن الراصد في هذه النقطة، فإن أعلى نقطة في الكرة السماوية فوقه تسمى بنقطة السمت أو Zenith Point، وأقل نقطة تحته تسمى بنقطة النظير أو Nadir Point. وكما اتفقنا أن الدائرة العظمى التي تمر في منتصف المحور المار بنقطتي السمت والنظير تسمى بالهورايزن سيركل أو دائرة الأفق. هذه الدوائر الصغرى التي تكون موازية لدائرة الأفق ولا تمر بالمركز وقطرها لا يساوي قطر الكرة السماوية تسمى بموازيات الارتفاع Parallel of Altitude، موازيات الارتفاع أو Parallel of Altitude. في حين أن خطوط الطول هذه تسمى بالدوائر الرأسية أو Vertical Circle. The Vertical Circle. Vertical Circle عبارة عن أنصاف دوائر عظمى تمر بنقطتي السمت والنظير وتكون عمودية على دائرة الأفق، أي أنها تصنع زاوية عمودية مع دائرة الأفق. نأتي الآن إلى طريقة تعيين الاتجاهات الرئيسية، وهي الشمال والجنوب والشرق والغرب في الكرة السماوية. قبل التعرف على الاتجاهات الرئيسية يجب علينا التعرف على مصطلح دائرة زوال الراصد أو الأوبزيرفرز ميريديان. فلنفترض أن هذه هي الكرة السماوية وهذه هي الكرة الأرضية، ولنفترض أن الراصد يقع في هذه المنطقة. إذن أعلى نقطة فوقه تسمى نقطة السمت أو Zenith Point، وأقل نقطة تحته تسمى بنقطة النظير Nadir Point. والدائرة العظمى التي تكون في منتصف المحور الواصل بين نقطتي السمت والنظير تسمى بدائرة الأفق أو الهورايزن سيركل. إذن هذه دائرة الأفق أو هورايزن سيركل. ولنفترض أن محور دوران الأرض يقع هكذا. إذن هنا القطب الشمالي السماوي، وهنا القطب الجنوبي السماوي. والدائرة العظمى التي تكون في منتصف المحور الواصل بين الأقطاب السماوية تسمى كما تعرفنا عليها سابقا بسيليستال إيكويتور أو الإكويكشنال. أعتذر عن
جودة الخط أو رداءة الرسم. إذن هذه celestial equator. نلاحظ أنه لدينا 4 نقاط، وهي الأقطاب السماوية ونقطتي السمت والنظير. الدائرة العظمى التي تصل ما بين ال4 نقاط تسمى بدائرة زوال الراصد، أو الدائرة الرئيسية أو Principal Vertical Circle. وتنقسم إلى قسمين: Observer Meridian. دائرة زوال الراصد تنقسم إلى قسمين: قسم علوي وقسم سفلي للراصد. فمن القطب الشمالي إلى القطب الجنوبي هذه علوي upper observer meridian. ومن الشمال إلى الجنوبي الاتجاه المعاكس سفلي lower observer meridian. نقطة التقاء دائرة زوال الراصد مع دائرة الأفق horizon circle فتلتقي في نقطتين، هذه النقطة الأولى وهذه النقطة الثانية. هذه النقطتان تمثلان الشمال والجنوب. كيف نعرف أيهما الشمال وأيهما الجنوب؟ النقطة الأقرب إلى القطب الشمالي السماوي تكون بنقطة الشمال، والنقطة الأقرب إلى القطب الجنوبي السماوي تكون بنقطة الجنوب South. وبما أنه لدينا نقطتي الشمال والجنوب فإنه تلقائيا يمكننا التعرف على نقطتي الشرق والغرب. إذا نقطتي الشرق والغرب هذه هي الشرق وهذه نقطة الغرب. في هذه الرسمة أيضا يمكننا التعرف على مصطلح جديد وهي دائرة عظمى تمر بنقطتي السمت والنظير ونقطتي الشرق والغرب. هذه نقطة السمت وهذه الشرق، هذه نقطة النظير، هذه الغرب، ثم ترجع إلى السمت. هذه تسمى بالبرايم فيرتيكال سيركل. في المقطع القادم إن شاء الله سنتعرف على كيفية تحديد مواقع الأجرام السماوية في الكرة السماوية. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين.